هاك ابره، هاك الخيط، روح ارد كلفك، مسرد الدلال شل على عرفك. خيطي يمه خيطي. اقول لك يمه، انت اليوم شنهي ما تطلع للزرع؟ ها لا، انا كلش تعبان. تعبان يا يمه، مريض بعد امك، سودة بوجهي يمه، اسمع لك بدور عليك. يمه شنو القضية فززتيني؟ يمه غير اخاف عليك، ايش عندي غيرك بعد امك؟ تخاف علي هي ام عليوي، جا ما تخافين على وردة عمت عيني مشلوع قلبها من الكنيس والطبوخ والعجين، وفوق هذا كله لو ردنا انا وياها نقعد نتسامر ونحشب مواضيعنا تجين وتقعدين بنصنا. تروحي شوف الجدر احترق، المرقه استوت بعدها، وبدربك عود روحي للتكان جيبي لنا عنبر ومعجون او دهن حر. ات يا عليوي، ات بعد ما تريدني ومليت مني. اكو واحد يمل من امه يا يمه غير ابنك وامون عليك. هسه انا اسمحوا لي اروحا. مو قلت انا تعبان؟ انا من اشوفك يروح التعب. وانا يظل التعب. سمعتي يا وردة؟ يا جماعة أنا اتكشمر وياك وروح شنقال. هسه أنا يا جماعة اسمحوا لي أروحا. مودع باسم الله. أولي. جا خوش. أروحا. يا جا موش قلنا خوش، شنو سالفتك؟ جا خوش خلونا أروحا. جا شنو السالفة؟